برشا، افادنا معطى هام وهام جدا. حبيت نحطكم في الاطار باش ما تقولوش اللي النقابة غدوه بعد ذمتها. احنا متعرضين كل شيء. يمكن احنا اليوم بعد الاجتماع هذا بوجودكم انتم بحول الله نعرفوا اللي مش في السير للرجال هذه حتى شيء، انما احنا نتوقعوا كل شيء، ونتوقعوا ديما النقابي يتوقع وقادم على الخايب اكثر من باهي. عمره ما فما كان نقابي في حياته ناجح في حياته، خاصة الاجتماعية، تلقاه يعني عائلته ضايعة، اسرته ضايعة، اموره في الخدمة بتاعه تلقاها تعبه، مكروه. وهذا هو النقابي الصحيح، كونه يجب يكون مكروه مش محبوب. النقابي المحبوب اللي تلقاه الناس مسح عليه، احنا مش موجود اليوم في وسطنا. احنا حابين نزفوكم الخبر هذا اللي افادنا به السيد وسام بوثلجه، قال اللي اليوم خرجتوا انتم من وزارة الداخلية ما عادش معكم تفاوض جملة، فما نقابات باش تدخل نهار الاثنين الجاية باش نعم.